اللہ اکبر اللہ اکبر۔ السلام علیکم۔ اس ویڈیو کا مقصد آپ کو قصیم اور مدینہ کے درمیان جو راستہ ہے اس کے مناظر دکھانا ہے۔ قصیم مدینہ سے تقریباً 480 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ ہم یہاں آغاز کر رہے ہیں بریدہ شہر سے، اور یہاں کھجور کے جو باغات ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ یہاں پہ میلوں تک کھجور کے باغات پھیلے ہوئے ہیں۔ قصیم سعودی عربیہ کے 13 صوبوں میں سے ایک صوبہ ہے اور ملک کے درمیان میں واقع ہے۔ اس ویڈیو میں ہم کافی سپیڈ سے گاڑی چلا رہے ہیں، تو مناظر جو ہیں وہ تھوڑے سے واضح نہیں ہوں گے، اس کے لیے معذرت چاہتے ہیں۔ تقریباً 150 کلومیٹر کی رفتار سے گاڑی جو ہے نا وہ چلا رہے ہیں، کیونکہ یہی سپیڈ لمٹ ہے جو الاؤڈ ہے۔ تو یہاں پہ یہ ہے کہ بریدہ سے نکل کر تقریباً 2 پیٹرول سٹیشن آپ کو ملیں گے، ایک کچھ کلومیٹر بعد بریدہ کے تقریباً 20 کلومیٹر بعد، اور ایک اس کے بعد شہر آتا ہے چھوٹا سا ریاض الخبرہ۔ ریاض الخبرہ کے بعد ایک اور پیٹرول سٹیشن ہے۔ اس کے بعد کافی فاصلہ جو ہے وہ بغیر پیٹرول سٹیشن کے ہے، یا آپ کو مین روڈ سے ہٹ کے پھر کسی چھوٹی روڈ پہ جا کے پھر وہاں پہ پیٹرول سٹیشن ڈھونڈنا پڑتا ہے کئی کلومیٹر آگے جا کے۔ تو اگر آپ سفر کر رہے ہیں اس روڈ پہ، تو قصیم میں بریدہ کے بعد جو پیٹرول سٹیشن آتے ہیں 2، ان سے پیٹرول لے لیں۔ اس کے بعد مدینہ سے تقریباً 350 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک پیٹرول سٹیشن آتا ہے، اور پھر تقریباً 233 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک اور پیٹرول سٹیشن ہے۔ یہ پیٹرول سٹیشن نیا بنا ہے اور یہ سڑک کے کنارے پر ہے۔ اس کے بعد تقریباً 107 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک اور پیٹرول سٹیشن ہے، اور ان پیٹرول سٹیشن پر عام طور پہ کھانے پینے کی چیزیں بھی مل جاتی ہیں، اور نماز وغیرہ کے لیے مساجد بھی بنائی گئی ہیں۔ تو ہمیں امید ہے کہ ہم آپ اس سفر کو انجوائے کریں گے، اور اس میں سے معلومات جو ہیں ان سے فائدہ اٹھائیں گے۔ تو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔ هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Fattah, Al-Halim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Al-Rafi', Al-Mu'izz, Al-Mudhill, Al-Sami', Al-Basir, Al-Hakam, Al-Alim, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Halim, Al-Azim, Al-Ghafur, Al-Shakur, Al-Ali, Al-Kabir, Al-Hafiz, Al-Muqim.
الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المتقيم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال هو الله الذي لا إله إلا هو 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا
المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المتقيم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله
الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال
الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال
الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المتقيم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال
الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المتقيم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال
الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المتقيم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال الحكيم الوكيل
الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المتقيم العفو. هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المتقيم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث
هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العليم، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيم، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع. يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال. الحكيم، الودود، المجيد، الباعث، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحسن، المبدئ، المعيد، المحيي، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الأحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام. يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال. المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور. يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال.
الجلال والإكرام يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال
وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. الله هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Al-Rafi', Al-Mu'izz, Al-Mudhill, السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع. يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال. الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام. يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال، يا الله جلال جلال. المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور